Hi ومرحبا بكم في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. La vidéo ديال اليوم غادي نوريكم بزاف ديال الحاجات خديتهم من SHEIN، خصوصا الحمام، وخديت حتى شي حاجات ليا هكايا وغادي نوريهم لكم كاملين في هذا الفيديو. وماشي غير نوريهم لكم، غادي نشوفوهم حتى كيفاش جاو. اول حاجة خديتها هي هاد العلاقة، كتجي بحال هكا simple عادية، غادي تكون عند بزاف ديال البنات فيكم. خديتها كانت رخيصة، كانت بشي 120 درهم. داكشي علاش قلت نجرب كيفاش دايرة، خصوصا انني ما كنحتاجهاش زعما باش نعلق فيها ديما، كنحتاجها غير باش نصور product وداكشي. Déjà حليتها، صورت واحد la vidéo في تيك توك فين مونطيتها وقديتها، وغادي نوري لكم دابا كيفاش داير الشكل ديالها. عرفتي البنات كتجي خفيفة بزاف، غير سليكه متعليكه، ماشي شي صاح زعما. حاجة وحده هي انني ما محتاجاهاش تهز تقل بزاف وما محتاجاهاش ديما. يعجبني فيها هي انك كتقدر تمونطيها وديمونطيها ساهل، ما فيها لا مسامر لا والو. واقفة كتجي بحال هكا. غادي نبدا لكم داكشي اللي خديت انا الاولى بعد نزول داكشي ديال الحمام. خديت هاد الصوفيطات كيجيو بحال هكا باش نلبسو ما كاين فاش كيكون عندي شي حاجة محلولة ولا هذا، كنبغي شي حاجة basique هكايا تكون. الثوب ديالهم زوين، عجبني بزاف، وخصوصا ان كتجي فيهم هاد البلاصة هنا doublée، donc ما غاديش يبينوا. حتى الثوب ديالهم راه زوين بزاف شكي كيجي. وخديت هاد التريكويات حتى هما هكا كيجيو basique، ما فيهمش ال col والبيض ديالو. هادو كيجيو جوج pack فيه جوج، الثوب ديالهم الاستيك كيجيو بحال هكايا، donc داكشي اللي بغيت. والكميمات ديالهم طوالين، حيت انا ديما عندي مشكلة في الكميمات كيجيوني قصارين. نهود الكاميرا شوية باش نبان لكم مزيان هكايا، كنكمل لكم احسن. Donc هادو كيجيو الكميمات شوية طوالين على هذا. Next خديت حتى هاد les soutiens كيجيو بحال هكا، pack فيه 3 ديال الالوان نفس الشكل. حبيتهم صراحة، هادو عجبوني بزاف. ال matériel ديالو كيتجبد مزيان، وكتكون فيه هاد l'éponge هادي اللي صراحة ما كتعجبنيش بزاف، mais نقدر نحتاجها، donc كتحيد من هنا. حمقني هاد الغوج. حد هنا راه خديت غير داكشي ليا، هاد المرة ما خديتش داكشي ديال الخروج، خديت غير الحوايج الاساسيين اللي كنحتاجهم. ودابا ندوزو لداكشي ديال الحمام. I'm so excited. اول حاجة خديتها ديال الحمام كتجي بحال هكايا، هادي ديال الفوطه تجي super cute زوينة. وخديت هادي ديال papier toilette، صراحة كنت باغا ناخذهم جوج بهم يكونوا بنفس ال style بحال هكا ولا هادي بحال هكا، mais ما لقيتهمش نفس ال style، donc وانا ناخذ كل حاجة بوحديتها. نري شي حد بدا الاصلاحات ديالو. شنو نديرو دابا؟ هذا من بين الاسباب اللي ما خلانيش نصور هاد المدة كاملة، حيتاش كيسكت الصداع كيبدا صداع. خديت هاد جوج شبيكات الحمام. كنبغي ندخل الحمام وكنبقى نحير فين نحط الشامبوان، فين نحط الصابون، فين نحط هادي، donc خديت هاد جوج كيجيو بحال هكا، غادي يجيو في القنت ديال الحيط. وهذه عجبتني حيت فيها فين تعلق داكشي الكيس وداكشي كامل. خديت هاد 3 ديال الطابيات كيجيو فنين، هاد الزرقيه ديالو كتحمق. هادي كتجي بحال هكايا عادية ديال لافابو، وكاينه هادي كتجي في الطواليت حاشاكم الصواب، وكاينه هادي كتجي كبيرة هكا على حساب الدوش، so soft. عرفتي كتحمق. عرفتي متحمسة باش نحط هادو في الارض، لحقاش عندنا الحمام تقريبا اللون ديالو شيبي بحال هكا، donc كنظن بانهم غيجيو زوينين. شفتوا شحال cute جاو واعرين. وحده غادي نديرها للدوش وحده غنديرها للكوزينه، نهرسهم قبل ما نستعملوهم، كيجيو بحال هكا زوينين. وهادو راه كيتحلوا هكا الا بغيتو تغسلوهم من الصابون وداكشي مزيان. كنتسناو فوقاش نعمروهم. نسيت ما وريتكمش قبيلة بانني خديت هاد البوشيطات ديال التليفون. خديت هادي كتجي بحال هكا cute فيها القليبات، la qualité ديال هادي واعرة. وخديت هاد الثالثة هادي كتجي بحال هكا، كتجي كحلة كاملة وكتجي solide صحيحه ديال بصح، وفيها هاد اللعيبة هنا كتطلع باش تسد الكاميرا. خديت هاد ال diffuseur كيجي بحال هكا زوين cute، كيجي بحال هكا، تجي فيها هاد الشاشيه، مازال كاع ما حليتهاش والريحه ديالو خارجه super cute. هادي ديال الصابونه كتجي بحال هكايا مفرقه، وانتم كتقادوها. I think خديتها بالمقلوب، وانتم كتقادوها كتجي بحال هكا. حتى هي خديتها بالكحل. عرفتي كنكره الصابون يبقى لاصق في داك الماء ديالو كيعصبني. هادي غتكون زوينة غتلصق على حساب باش يبقى يهود داك الماء من هاد البلاصة. هاد الكريطه انا صغيرة بقى في داك الشيء الصغيور. قلت ما وريتكمش مع هاد الشبيكات كيجيو معاهم هاد اللصاقات ديالهم، كيجيو هكايا في الطين زوينين. خديت هاد اللعيبات تيجيو بحال هكا، هادو كتجي فيهم الصنداله ديال الحمام باش تبقى تستقطر. Donc هذه كتجي لاصقه هكا في الحيط، وهذه كتقدر تحيدها وترجعها. ال pack فيهم اربعه، صيفطوا لي وحده في ال rose وثلاثة في الابيض. وريتكمش هاد les écouteurs، خديتهم حتى هما من Shein. صراحة les écouteurs ديال Shein مجهدين، déjà جربتهم راهم خدامين. خديت هاد اللعيبات ديال البيبان باش ما تيبقاوش يتزدحوا، كديرهم في ال poignée باش داك ال poignée ما كيضربلكمش الحيط، خصوصا انا ما بغيتش يكون شي trace في الحيط ديال ال poignée. كيجيو ربعه، déjà راني لصقت وحده في هاد الباب نوريها لكم. كتجي بحال هكا، كتحيد وكترجع، وكتجي هاد البلاصة فيها غليظة، شفتوها، باش منين تيتزدخ الباب ما كيتضربش مع الحيط. Déjà انا راه درت هاد البلاصة حيت بدات كتحفر، وغادي نلصقها في البيبان كاملين. خديت هاد الصباغه اللي هي كتجي بحال هكايا، مازال الصراحة كاع ما جربتهاش واش راها خدامه ولا لا، واش غتلصق لي ولا لا. فيها هنا هذاك ال paillettes وهنا كتجي اللون عادي، donc مازال ما عرفتش واش تكون مزيانه ولا لا. واخر حاجة خديتها هي الاختراع العجيب، تيجي بحال هكا، هذا داير بحال blanco، وهذا كيصبغ ديك البلاصة اللي كتكون ما بين زليجه وزليجه. حنايا عندنا زليج، حنا عندنا ديك البلاصة ما بين زليجه وزليجه بحال gris، وما كيكونش داك اللون ديالها زوين، وهذا كيكون اللون ديالو بيض. Donc حتى هو مازال ما جربتوش، غادي نجربوه كاملين. عرفتي كنحس براسي جلدية باش كنكون كندير هاد المشتريات. حقا نسيت ما وريتكمش هذه ديال الباب، تجي بحال هكايا وكتحشى نيشان هكا باش ما تيبقاش يدخل شي حاجة. واخا بقى شوية ديال الفراغ من هنا ولا هنا ماشي مشكل. كتجي بحال هكا. دازت دابا واحد اليومين اولا 3 ايام عاد باش غادي نبدا نصور لكم. غادي يكون كيتسمع لكم الصوت ديالي فيه l'écho بزاف، لحقاش الحمام راه خاوي ما فيه شي حاجة، فيه غير البلاصة اللي كنحطو فيها داكشي اللي كنحتاجوه ديما. كنت هو نصور لكم البارح ولكن كانت الدار عامرة، donc ما يمكنليش نصور في الحمام، كيحتاجوه الناس. So دابا غادي نصور لكم كل حاجة غنحطها في بلاصتها، غنحيد داكشي اللي déjà قديم وندير داكشي جديد. نصور لكم دابا الحمام راه vraiment خاوي ما فيه حتى حاجة. داك الكرسي علاش كنجلسو، وهذا ال rideau راه قصير ما سديوش ليه، دابا ناخذ ليه rideau طويل. نسيت ما وريتلكمش هاد المريضة، كنت واخداها قديمة وعاد تفكرت بانها راه مازال عندي. هاد اللعيبة كتجي ديال الحمام، الرشاشه ديال الدوش، كيجيو فيها هذا وهاد السلك ديالها. وهاد اللعيبة فين كيلصق داك السلك صراحة ما عرفتوش هادي غتلصق مزيان في الحيط ولا لا، donc غادي نبدا بها هي الاولى. ياي هذا هو التحيد، ما كنحملش هاد الشكل هذا. غادي خصنا نحيد هاد اللعيبة، heureusement درنا غير مسمار واحد، ما درناش بعدا جوج المسامير. جبت الطورنوفيس غنحيد دغيا دغيا. شوفوا المعلم شنو دار، دار مسمار هنا باش يكالي ما لقاش الخشبة. هو داك الاول كان هنايا، انا هكا ما عجبتنيش، كتجي عالية بزاف، كنقول بلي غنديرها هنا. عرفتي راه عندي مع ال bricolage ديال هادشي، غادي خصنا بعدا نمسحو الزليجه مزيان باش ما تكون فيها حتى شي حاجة. كنزيد غير بيدي. ودابا غادي نلصقها بحال هكا. شي حاجة زوينة كحلة، انا كيعجبني الكحل، خصوصا هاد الكحل mat. So cute. كيدير هكا nice. نمشي لكاع ما مسحتش الحيط، نديرو هكا. ساعة الحزم. ما بغاتش تدخل. بغيتي كيجيو زوينين. عرفتي خرجت باش ناخد دوك scotch double face، ما لقيتهمش كاع، عييت ما سول، مشيت لل droguerie، مشيت للسويقه، والو. انا déjà كانوا عندي هادو ديال كيلصقوا النفاخات، normalement ماشي ديال الثقل، ولكن كنظن بلي غادي ندير واحد 4 اولا 6 ونجرب الا شدو ولا ما شدوش، نشوفوا حاجة اخرى. خاصني بعدا نحيد هادو، هادو عرفتي راه لاصقين، ما عرفتش كيقلبوا لي. هرستها مصاب غير يبغيو يتحيدو ما يبقاش la trace ديالهم. طارت غير هادي لصق بقى لاصق. هادو بعدا تحيدات لصاقها. هذا السكوتش ما يعور كيتحيد، خاص غير شوية ديال كيتحيد. But baby, that was never true. And it's not personal. It's everything you put me through. أوه جات زوينة، حبيت غادي نلصقها هنا. وجا كيحمق صراحة. يلاه كنحس به حمام، يلاه كنحس به ولا حمام. مع كان خاوي فحال ماشي ديالك، فحال كتدخلي الحمام ديال شي قهوة ولا شي حاجة ما كيكونش فيه الديكور وداكشي. الصراحة راه réaliste اكثر من esthétique، لحقاش حاولت نزوق بزاف. ودابا غادي نوريكم النتيجة النهائية. كنحس براسي بحال راني درت داكشي ديال الضربة ديكور. I really wanna tell you what you mean to me, but I'm afraid our story would end. Weighing all your dreams against reality, where you're falling. انتوما كيف جا الحمام داكشي صراحة على قد الحال، زعما ماشي شي حاجة، غير هو دوك تيقولوا متغيرات صغيورين كيبانوا cute وزوينين. بحال هذيك جات تما زوينة، جات cute عجبتني. خاص صراحة ما صحيحش بزاف وما خاصهاش هادشي اللي كيكون هكا صغيور، خاصها شي حاجة قرع يكونوا كبارين. وهادي جات بحال هكا. عندي خلاص راني فيه جربتها، كيكونوا فيها بزاف ديال الطريقات باش كيخرج الماء وهكا وهكا باش كتسد. وصراحة كتبان لي solide صحيحه، وكنت خديتها شوية رخيصة. علقتها الطابلو انا اللي صيبته، عزيز عليا حتى صيبته غير بصباغه عادية. وهذه ديال الفوطه شوفي كي جات زوينة، حبيتها الصراحة. جات فيها هادي وهادي كي جات فنه، دوروا لها هذا بحال هكا. وهادي انا اللي صيبت هادشي كامل. وهادي خلاص حطيتها هنايا، جات زوينة جات cute. هادشي الريحة ديالها فنه. علقت فيها الطابلو هذا ديال الزاج، وهذيك تما جات هكايا. وهادو في الارض جاو خطيرين صراحة، جاو كيحمقوا، بدلوا الحمام كامل. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون عجبكم وعجبكم هاد الديكور اللي درت الحمام. الا كنتو مازال ما تابونيتيوش تابوناو في la chaîne وخليو لي des commentaires ديال.